همس القصور 1/7 2011. دم الشهيد، دم الشهيد هذا. دم الشهيد هون بالقصور. هاي القصور. هاي هي اصلاحات بشار الاسد، شايفين؟ عن شرفه. هاي هي اصلاحاته، ليك رصاص، هاي الدم، هاي اصلاحاته. عصاباتك يا عصا يا دم الشهيد. هاي ما صبغة، هذا دم. القصور هون هون. ما تفهم باللغة العربية. علي الاسد. اختك بشرى يا اخو الدقرة. بشار الاسد مجرم.